لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على النبي الرؤوف الرحيم، وبعد. رئيس الحفل المبجل وضيوف الكرام والعلماء الأجلة، إني أريد أن تتحدث أمامكم في الحفلة المكرمة المباركة حول الموضوع القدس قضية المسلمين. يا أبناء الأمة الإسلامية، إذا ذكرنا الإسراء والمعراج ذكرنا أرض الإسراء والمعراج، وذكرنا منتهى الإسراء، وذكرنا مبتدأ المعراج، وذكرنا المسجد الأقصى الذي بارك الله حوله ربطه القرآن بالمسجد الحرام. وليس هذا الربط عبث، إنه حكمة إلهية تذكر المسلمين في كل زمان ومكان ارتباط المسجد الحرام بالمسجد الأقصى. فمن فرط في المسجد الحرام أوشك أن يفرط في المسجد الأقصى، وأوشك أن يفرط في المسجد الحرام وأوشك أن يفرط في المسجد الحرام، وأوشك أن يفرط في مسجد صاحب الإسراء والمعراج صلى الله عليه وسلم. إذا ذكرنا الإسراء والمعراج فلا بد لنا أن نذكر المسجد الأقصى الذي أصبح أسيرا في أيدي الصهاينة منذ 7 عقود من الزمان، وأصبح مقروضا على أمة الإسلام وأمة القرآن التي تقرأ سورة الإسراء أن تعمل متعاونة مجاهدة لتحرير المسجد الأقصى وإعادة القدس إلى هذه الأمة. القدس هي القبلة الأولى. صلى المسلمون بعد أن فرضت الصلوات الخمس ليلة الإسراء والمعراج قبل الهجرة ب3 سنوات. القدس أرض الإسراء والمعراج. كاد أن يكون سفر المعراج من مكة المكرمة مباشرا إلى السماوات العلى، ولكن الإسراء كان مقصودا إلى هذه الأرض الطيبة. أراد الله أن يمر رسوله على القدس ويصلي إماما بالأنبياء، وكانت هذه الإمامة إعلانا بالتغيير الجديد في القيادة الدينية العالمية، وحقا أنها انتقلت من بني إسرائيل الذين فضلهم على العالمين إلى بني إسماعيل، إلى أمة فتية جديدة، إلى أمة عالمية، إلى أمة شاهدة، هي خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. القدس أرض البركات والنبوات، القدس أرض الرباط والجهاد، القدس ثالث المدن المعظمة في الإسلام، وهي من المساجد 3 التي لا تشد الرحال إلا إليها. إن قضية القدس أو قضية فلسطين هي قضية المسلمين أولى، هي قضية المسلمين الأولى، أو هي قضية الإسلام والقرآن، هي قضية الإسلام والقرآن. لا يجوز للأمة الإسلامية أن تضع هذه القضية دبر آذانها أو وراء ظهرها. تفرض هذه القضية الإسلامية الحساسة على الأمة الإسلامية أن تهب لتدافع عن مقدساتها، لتدافع عن حرماتها، لتدافع عن دينها وشعائرها، وتبذل أقصى جهودها لتحريرها من براثن الصهاينة. ولا تمكن مقاومة هؤلاء الصهاينة إلا بالقوة الإيمانية والقوة الجهادية وبالانتفاضة التي لفتت أنظار العالم شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. يجب أن تكون هذه الجهود الطيبة أقوى مما كانت. إخواني في الله، نرى إسرائيل مع قلة عددنا مجتمعة القلب، مجتمعة الفكر، ومجتمعة العزم، ونحن مع كثرة عددنا متفرقون متقاتلون. اليهود شر خلق الله مجتمعون، فهم أصحاب قوة وبأس شديد، ونحن متفرقون فصرنا أضعف خلق الله في الأرض. ومع ذلك لا تخلو هذه الأمة من رجال صادقين وشبان مستشهدين يسعون إلى سبيل الموت فرحين باسلين منشدين قول القائل: ولست أبالي حين أقتل المسلم على أي جنب كان في الله مصرعي.
هذا هو سبيل استرداد الحقوق، وهذا هو سبيل تحرير فلسطين. وأما المسلمون الذين يعايشون بعيدا عن العالم العربي جسما لا روحا، قالبا لا قلبا، عليهم أن يستنكروا الاستكبار الإسرائيلي والغرور الإسرائيلي والعدوان الإسرائيلي، ويقاطع بضائع إسرائيل، ويقاطع العلاقات معها سياسيا واقتصاديا وثقافيا واجتماعيا، حتى يحق الله الحق بكلماته ويبطل الباطل ولو كره أعداء الله. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله.